لك هاي انت تشخور. ارجع نام. الست لا كبير ولا تشتغل عماله، 24 ساعة نايم. تنزع القمصلة، نام هنا. انا اروح انام يم ابوي احسن لي. بدت علي ولك قم. ما الغالي رحت لانوار يشخط، اجيت لابوي هم يشخط. وين اروح؟ ما تقول لي اروح انام يم امي. هلا حياتي هندر، شلونك؟ اقول لك هاي التقسيط مالت الثلاجة، بس الله عليك مو يدري بيهن شي رجال انا جايبت لك فلوس، لان انا بقيتهن منه. يلا حبيبي رايحة. رحت لانوار يشخر، اجيت للمنغولي يشخر، اجيت ستي لقيت السولفين وين سيد هندر؟ سيد هندر داخلين ببختين، وين نروح؟ رحمة ربك تعال خذني الدار الايتام، بس خليك بدون تصوير ترى انفضح، يعني ما تجي الا تصوير. يلا رحم الله والديك راح انام بالمرافق. الناس بعد ما تسوي شي لله كله تصوير. You know I'm mobbing with the D.R.E.